مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهينلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. غراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. مين منا ما بيعاني من اوجاع الظهر والرقبة، ان كان بقعدتنا الغلط بالمكتب او اذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل او باي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر. مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $25 بس، واصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية. هو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية. Shoe organizer هالشبه خزانة بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بينخزق وبنفس الوقت منه تقيل بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكم تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا على shoe organizer، والعرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وب $26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني كتير قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على Cello Pro الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية؟ حرق الدهون App Command هو muscular electric stimulation. 15 دقيقة من App Command كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. App Command بتشتغل على عدة ميلات، من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما مزودة ب 8 programs. هالمكنة بتشتغل على البطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب أو بحيالها محل، لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا، وبيجي معها هالشنطة تنضبها فيها. App Command بتحصلوا عليها ب $39 بس ومكفولة لمدة سنة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. ما في أزعج من الدبان والبرغش وكل الحشرات يلي بنشوفها طايرة. الحل هو fly trap machine، هالمكنة يلي بتشتغل على ال UVA blue light يلي شغلتها تسحب الدبانة أو البرغشة وتجيبها وتلزقها بالمكنة. هالمكنة فينا نستعملها بالبيت أو على البلكون نحن وقاعدين برا، أو بس يكون عنا شي حفلة بجنينة. كما تستعمل بالمطاعم وال pubs، بالمستشفيات وبال nurseries، بال coffee shops. بمختصر فينا نستعملها بحيلا محل ممكن يتواجد فيه حشرات طايرة. هال Flytrap machine متوفرة بموديلين، ال FT 1 ب $70 والموديل الكبير FT 5 مع stand ب $180، والاهم انه مكفولين لمدة سنة. بتوصل لعندكم هالمكنة وين ما كنتوا بلبنان بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على ال MTV.